السلام عليكم خويا، هذا انسان قليل وراجل. لذلك نحس باللي البرنامج يفهم غلط، يفهم غلط بانه برنامج يحوس المشاكل، يحوس ينقل هذيك الصورة تاع الخلافات والنزاعات والمضاربه. والله والله وربي شاهد، يا عمري ما كان هدف تاعي هذا. انا الحمد لله، انا هاد الناس اللي راهم يهضروا فيا بلي انا مريض وانا منا، انا الحمد لله اني بعقلي ونفهم كلش. النائب البرلماني زرقاني سليمان يطالب وزير الاتصال بوقف البرنامج بعد التنمر على مواطن مرئيكم في حصة حياة جديدة التي يقدمها الصحفي هشام بقناة الخاصة الجزائرية الحياة. من ذاك نحس باللي في البرامج اللي نقدمهم من هذا النوع، من ذاك نحس باللي البرنامج يفهم غلط، يفهم غلط بانه برنامج يحوس المشاكل، يحوس ينقل هذيك الصورة تاع الخلافات والنزاعات والمضاربه. والله والله وربي شاهد، يا عمري ما كان هدف تاعي هذا. بالعكس، الهدف تاعي بكل الناس اللي يجوا لهنايا انه يكونوا exemple لعائلتهم يشوفوا فينا في الدار. هذا l'exemple اللي متمناه والله العظيم. ونعرف البرنامج يروح كامل تكريمات من هذا النوع وقصص من هذا النوع، لانه كيما نديو العبرة من الحاجة السلبية راح نديو عبره وعبرة اكبر من الحاجة الايجابيه، لانه من ذاك الانسان ما يحتاج تقول له باللي ما لازمش تكون هكذا، من ذاك الانسان يحتاج تقول له لازم تكون هكذا. من ذاك الانسان ما يحتاج تقول له واش ما لازمش يدير، من ذاك الانسان يحتاج تقول له هذيك واش لازم دير. كانت هذه قصة اليوم. قال لك ناس بكري ولد الناس، ولد الناس، ولد الناس يشوف شي كاين في الراس، بصح ولد الراعي يشوف شي كاين فيك راعي.